الناس في الكورة بتحب تتكلم عن الأهداف، عن البطولات والأحداث الكبيرة، عن اللعيب اللي لمس الكورة وصنع التاريخ. لكن في الناحية التانية من اللعبة في نوع تاني من اللحظات، لكن أثرها أعمق بكتير. غلطة واحدة بس، سواء بقى تمريرة غلط، ركلة جزاء بالغلط، قرار بيتاخد في لحظة بس مستقبل كامل بيضيع. الجمهور بيتغير والإعلام بيهاجم والمدرب بيفقد الثقة تماما، واللاعب نفسه عمره ما بيرجع زي الأول. في بعض اللاعبين تقدر تحدد اللحظة اللي كل حاجة فيها اتكسرت بالدقيقة والثانية، ولوريس كاريوس واحد من أوضح الأمثلة على ده. حارس ألماني شاب بيلعب في ليفربول، وكان قدامه فرصة كبيرة جدا، مش مجرد فرصة إنه يلعب في نادي كبير، لكن فرصة إنه يثبت نفسه في أعلى مستوى في العالم. ومع الوقت بدأ ياخد مكانه، وكانت القصة ماشية بشكل كويس لحد ليلة في نهائي دوري أبطال أوروبا سنة 2018، ليفربول ضد ريال مدريد، المباراة الأكبر والأهم في الموسم كله. العين كلها على الملعب، واللعيبة عارفة إن 90 دقيقة ممكن يغيروا مستقبلهم للأبد، وده اللي حصل فعلا، لكن مش بالطريقة اللي كاريوس كان يحلم بيها. في لقطة غريبة جدا مسك الكورة ورماها بشكل كارثي ناحية كريم بنزيما يعتبر ما عملش أي حاجة، والكورة لمسها يا دوب ودخلت جون. تقدر تقول إنها غلطة كرة شوارع، مش لاعب محترف نهائي. الجمهور وقتها اتصدم واللعيبة اتجمدت في مكانها، وهو نفسه كان واضح عليه إنه مش مصدق، أو بيعمل إن هو مش مصدق. لكن الكابوس موقفش هنا. بعدها بوقت جت تسديدة من جاريس بيل، تسديدة قوية بس مش النوع اللي يدخل كده. الكرة دخلت من ايده في الجون، ووقتها الموضوع انتهى، مش بس في الماتش لكن في مستقبله كله. بعد النهائي ده كاريوس ما بقاش مجرد حارس غلط، بقى الحارس اللي ضيع النهائي، والناس ما افتكرتلوش اي حاجة حلوة، افتكروا اللقطتين بس. وده يمكن اقصى شيء في الكورة، ان تاريخك كله بيخلص في ثانيتين. بعدها خرج اعراض ولف على أندية كتير، واسمه مرجعش أبدا. اللي حصل مع كاريوس مش مجرد مثال على غلطة، ده مثال إن بعض الغلطات مش بس بتكسر مستواك، دي بتكسر صورتك قدام العالم كله. في أساطير عظيمة كفاية إنك تسمع اسمها عشان تفتكر الجمال. روبرتو باجيو واحد منهم، لاعب ساحر وراقي وعبقري، من النوع اللي كان مجرد ما يلمس الكورة يحسسك بالهدوء والمتعة في نفس الوقت. لكن للأسف في جماهير كتير أول ما بتسمع اسم باجيو بتفتكر حاجة واحدة بس، ركلة الجزاء اللي ضيعها. وده كان نهائي كاس عالم ايطاليا ضد البرازيل، نهائي متوتر جدا وصل لركلات الترجيح، والركله الاخيره كانت عند باجيو، هو واقف والعالم كله بيتفرج. ايطاليا مستنياك يسدد بطريقه غريبه والكره تطلع فوق العارضه، وكده انتهى الماتش. البرازيل تكسب ايطاليا، وباجيو واقف لوحده عايز الارض تنشق وتبلعه، في واحده من اشهر صور الحزن في تاريخ كره القدم. بس تفتكر ان باجيو انتهى بعدها على طول؟ لا، بس تقدر تقول ان ركله الجزاء دي كانت لعنه، بقت الحاجة الوحيدة اللي الناس بتفتكرها له، ولحظة لزقت في اسمه بشكل ظالم جدا. باجيو كان أكبر من ركلة الجزاء دي بكتير، لكن الركلة دي كانت أقوى من ذاكرة الناس، وبالتالي الناس كتير الغلطة الواحدة دي قدرت تشوه الصورة النهائية لواحد من أعظم وأجمل لعيبة جيله. وده شكل تاني من الدمار. أحيانا الكرة بتبقى قاسية، وأحيانا تانية بتبقى ظالمة، وأحيانا بتبقى مرعبة. أندرس اسكوبار كان مدافع كولومبي، لعيب كبير جدا، هادي وملتزم وليه مستقبل كويس. في كأس العالم 1994 كولومبيا دخلت بأحلام كبيرة جدا، وفي ماتش ضد أمريكا حصلت اللقطة، كرة عرضية هو حاول يبعدها دخلها بالغلط في مرماه. في أي مكان طبيعي في العالم ده يعتبر سوء حظ، غلطة كبيرة أيوة بس جزء من اللعبة. لكن اللي حصل بعد كده ما كانش جزء من اللعبة خالص. كولومبيا خرجت من البطولة، والضغط كان رهيب، والبلد كلها كانت في توتر مش طبيعي. وحابب أقولك إن الكرة وقتها كانت متداخلة بين العصابات في مواضيع الرهانات وغيرها، وتقدر تقول ان هي كانت في عالم مظلم جدا، مش بس كورة وخلاص. بعد ايام اسكوبار اتقتل، وكل ده عشان دخل جون في نفسه، وده يخلي قصته واحدة من ابشع واشنع اللحظات اللي جت في الكورة. لاعب انتهى مستقبله بسبب غلطة واحدة. القصة دي ابعد ما يكون عن الكورة، لكنها تكشف بوضوح واقع مرعب جدا، ازاي لحظة واحدة جوه الملعب ممكن تفتح عليك ابواب النار بره الملعب. دلوقتي تعالى نخش في نوع مختلف شوية من القصص، عن لاعب اسطوري، قائد ورمز، واحد من اعظم اللعيبه اللي جت في مركزه. ستيفن جيرارد ما كانش لاعب عادي، ده كان ليفربول بالنسبه لناس كتير. لكن في موسم 2013 2014 كان في حلم كبير جدا، ليفربول قريب من لقب الدوري، والجمهور عايش على امل تاريخي. وبعدين جه ماتش تشيلسي، وقبل نهايه الشوط الاول جت لحظه بقت رمز في التاريخ. تمريره جايه لستيفن جيرارد يحاول يسيطر عليها، يتزحلق ديبامبا ينفرد ويسجل، الدوري يضيع من ليفربول، واسطوره جيرارد بتتحول لمنطقه ضلمه. هل جيرارد
راشفورد انتهى بعدها على طول، لا، لكن مستقبله مع ليفربول وحلمه الأكبر اتأثر بشكل مؤلم جدا بسبب غلطة واحدة. الغلطة هنا ما أنهتش مسيرة لاعب، لكنها أنهت لحظة كان ممكن تعيد كتابة مستقبله وأسطورته اللي كانت هتكمل. وده نوع تاني من الانتهاء، إنك تفضل عظيم لكن لقطة واحدة تسرق منك النهاية المثالية. جون تيري مدافع قوي جدا، شخصية كبيرة وعظيمة في تاريخ تشيلسي. نهائي دوري أبطال أوروبا 2008 تشيلسي ضد مانشستر يونايتد، ركلات ترجيح، وتيري عنده اللقطة اللي ممكن تحسم الماتش كله لو سجل. تشيلسي بطل أوروبا للمرة الأولى، تيري يتقدم، يتزحلق، الكرة تخبط في القايم وتطلع، بعدها تشيلسي بيخسر. واللقطة دي فضلت في ذاكرة الناس لسنين طويلة. اللحظة بقت وصمة عار ومؤلمة جدا في ذاكرة جون تيري والجماهير. وتقدر تقول ان جون تيري معرفش يتعالج من اللحظة دي. هو كمل لعب كورة بس اللحظة دي فضل تأثيرها كبير على نفسيته، لأن اللحظة دي كانت هتغير تاريخه وتاريخ النادي كله. في كأس عالم 1998 انجلترا ضد الأرجنتين، الماتش مشحون أصلا من قبل ما يبدأ، والتاريخ بين المنتخبين معقد جدا. بيكهام وقتها كان نجم شاب وسيم وموهوب ومحبوب، والأضواء كلها كانت عليه. بعدها جت لحظة الاستفزاز مع سيميوني، بيكهام على الأرض وردة فعل صغيرة برجله، الحكم يطرده. من هنا كل شيء اتغير. انجلترا خرجت، الصحافة الإنجليزية دمرت اللاعب وحملوه المسؤولية بشكل وحشي جدا. صورته اتحرقت قدام الناس، اتشتم في المدرجات، وبقى عنده حمل نفسي رهيب. الغلطة دي كانت هتدمر مستقبل بيكهام لو ما كانش اللاعب قوي نفسيا بشكل استثنائي. وده يورينا حاجة مهمة جدا، في لعيبة بتنهار بعد غلطة، وفي لعيبة الغلطة دي بتبقى نفس المصدر الملهم ليها. في لعيبة ما بيكونوش عالميين او مشهورين لكن في عندهم فرصة يثبتوا نفسهم. رونالدو زوبار كان واحد من اللعيبة دي، مدافع فرنسي لعب مع فرنسا في كاس عالم 2010، وفي ماتش الافتتاح ضد اوروجواي عمل اداء سيء جدا. والخطأ الاكبر كان ضد المكسيك بعد كده لما تسبب في هدف بطريقة كارثية. من بعدها بقى رمز للفشل في بطولة كانت فرنسا اصلا منهارة فيها خلق. اللاعب نفسه معرفش يرجع لصورته الطبيعية تاني. وتقدر تقول من بعد الغلطة دي اللاعب اختفى، لان الغلط في وقت معين وتحت ضوء معين بيكون اغلى من الغلط نفسه. خلينا نقف شوية عند فكرة مهمة، مش كل لاعب مستقبله بينتهي بسبب غلطة واحدة ولازم يكون اتشطب من الكورة. احيانا الانتهاء بيبقى معناه ان سقفك وقع وبقيت مجرد لاعب عادي، انك كنت مرشح تبقى حاجة كبيرة وبقيت لاعب عادي. وده حصل للاعيبة كتير. حراس مرمى فقدوا الثقة، مدافعين بقى الغلط منهم بيفكر الناس بالقديم، مهاجمين ضيعوا انفرادات تاريخية ومعرفوش يقوموا بعدها. الكرة مش عادلة واحيانا بتبقى قاسية جدا، لان الجمهور مش بيفتكر 1000 لقطة، بيفتكر غلطة واحدة بس لو كانت في وقت غلط وبس كده.